شباب اليوم راح اسوي كاملة. هذا راح نوريكم الطير الارفلي. طبعا شباب اسوي هذاك الارفلي قلتلكم قاعدة تصير بالفخات 2 3 راح طار ذاك واحد. شوفوا طار. هسه راح نوريكم الارفلي ونهدي عليكم جوا من الباب. هسه نشرح لكم عليه ونوريكم الطيور. إذا عجبكم المقطع عطوا لايك وفعلوا جرس. مع السلامة. هسه راح نوريكم الطير الأرفلي. طبعا شباب هذا الطير الأرفلي وهذا البرج. شوفوا شباب هذا البرج وهذا الطير الأرفلي. هسه نروح شوفه جناحه كامل وهذا هم كامل ومتعلق على الورد وهذا بديه. شوفوا وهذا الطير الأرفلي هذا طبعا يلعب علي. نعم طبعا هو أرسلي بس ما أعرف الطيور. هذا ما أعرف هذا ما أدري شو اسمه وردي تعرفي تدري شو اسمه. طبعا حتى ما أعرف الطيور هذه شو بس هذول ولد هذا جماعة ولد علمونا عليه. لا هاي يا ورقة وكاتين. أنا بعد تعلمت منهم. بعد أراء بعد ما أشارككم على المقاطع الطيور. بعد ما أشارككم مقاطع الطيور. بعد أشارككم كل الخيارات تحديات ومقالب. طبعا جت من مدرسة ما أشر على الطيور وراح الطيور راح أبيح. بعد ما أشارككم على الطيور. هسه طبعا شباب هسه راح أنتجكم وياها من جوا الباب. طبعا شباب لا قدموا بعد مو هسه كده. هسه بس أطير لكم وياها وعقفها وهيك. خليها على الستارة تقعد ترتاح تلعب. هسه راح تقعد على المرافق وهي راح تجيلي قبالة. طبعا شباب راح أطيرها الطيارة. طبعا أوقف. هسه راح لحظة وحدة. شوفوها هاي الطيارة. هسه راح يكسر ونحطها من جوا الباب. يلا شوفونه. هاي الطيارة طبعا حطت على المرافق. هاي نظارة طبعا مال ولد مال جناح. هسه شباب راح اطير هسه راح طبعا شباب ما قاعد يطير. طبعا هسه راح يكسر ونشديكم من جوا الباب. وهاي راح عطيني يدي اتنقل هنا ولا ولا ما تنكر. طبعا الشباب راح انزل لي الهواء كظن هو هديكم وياه من جوا الباب. وهسه تشوفونه جوا الباب. طبعا ما اعرف يمكن لا تروح لو الصبح. بس انا البارحة كظيتها يمكن تروح. والله هسه كظيتها وهديتها والله واذا راحت وشوف وشوف. طبعا شباب هسه راح ابدا اسكر هاي الطيارة. هذا الباب يمكن راح تروح راح تصعد. شوفوا هلا روحي. رجعت كل مرة. هسه راح أديرها بعد مرة. راح أقطها كل ما عنده قوة راح أطير لكم وياها. راح
طبعا شباب، وهذا فقط. لا تنسوا اللايك واشتراك، فعلوا الجرس. مع السلامة.